سلام، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس. انا بدلت لكم الوجه باش ما تبقاوش تخلعوا. قال لك كتخلعينا بهذاك الوجه. وهذه هي امكم هزه. اليوم جيت ندعي مع وليدي تحفه، مع وليدي تحفه. انا وليدي تحفه، امك هزه البارح ما جاش الناس، ما داش الناس. شفت واحد الفيديو ديال واحد الكلاب ها باركين يسبوا فيك وليدي. وتاش درتي يا وليدي؟ ما درتي والو وليدي، حنيني وكويتي وكميشتي وحميشتي، ما درتي والو. ها ايوا وليدي اش غنقول لك؟ دار لك القبول اللي عطاه لك الله وليدي حنيني، ما عندي ما ندير لك. انا اللي عليا وليدي وندعي معاك في كل صلاه. البارح نط الفجر بلا زفوط على راسي، حتى باليا تحايفه وليدي. الله يا حنيني الله، لابس الشورط في كتي وقت الشورت ها ما حشمتيش يا وليدي؟ مشاورة علينا. ما كاين باس وليدي، عيش الحياة وفق اصلية العديانه وليدي، راك سطيتيهم وفرفرتي ليهم المخ. سمعتي يا وليدي؟ عيش حياتك وليدي، انا راضية عليك وليدي. ما عليك. هذاك سريويلي هذاك راه مدعصص مخلوع مخشي في ماريو كحل، ها تقول داير خلوه. افيق تحفة ايناس بتحفه، افيق بتحفه ايناس بتحفه. يلاه يا ودي مانوش دار لك تحفة. ها واحد المدوخ تا هو راه في مدينة الافاعي الراقصه. تحفة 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 تحفة. الله يهديكم اودي، سيروا خلينا نصوموا رمضان على خاطرنا، راه غندير لكم سلسلة. ها اسمع وليدي، هات اسمع وليدي واسمع كلام الكبار، اللي سبقك بليلة سبقك بحيلة. وانا امك يزرع ما نبغي لك على الخير. كاين اللي كيدخل عندي كيقول لي واش تيهز البركاكه؟ قلق انا يهز الحنزازه. انا عزيز عليا التحنزيز ونبقى في السطوحه، ولا عجبني شي تريكو كنشافرو. ما علينا، اسمعوا وليدي تحيفه وخذها مني نصيحة، لا يغرك انا صغر منك، لا عندي واحد العقل والله يا بابا يسير دولة، عيينا دولة الله اعلم، انا بنغلاديش. لا باقيش تجاوب، لا باقيش تديها في الوسخ، لا باقيش تديها في العفن. اللي بغى يسب يسب، اللي بغى يعاير يعاير، يكفي. اسمع مزيان، الناس كتعرفك اش كتسوى، صح كتقول تحفة، عا كتقول تحفة، هذاك اللي سمع سميتك كيبدا يضحك. كنقول ما كضحك كيضحكني، كيعجبني داك السيد كيعطيهم. افرحتي ليا حمزاوه، صافي بارك عليك، ديها في حياتك، ديها في وليداتك، عيش الحياة، تسوقش البوزبال، خلي جد بوم الكلب يبقاو يتناطحوا بيناتهم. شوف راه شوية غنبداو يفرشوا في بعضياتهم مع بيناتهم، ما تبقاش تعصب، تبقى تجاوب ما تجاوبش، ولا ندافع، لا ما تدافع على حتى واحد، اللي حرقوا جيبو يمشي هو يدافع على جيبو. غلا الاسعار غلا دبروا روسهم، عيش حياتك وديها في راسك. والله راه ما كاينش معامن، نقول لك اش يكون كان كاين معامن غتلقاني انا الاولى في المعمعة، ما كاينش معامن، طيح حتى واحد ما يعقل عليك. اللهم راسي يا راسي، صافي. عندك الناس كيبغيوك والله القسم. شو وليدي سمعتي السخانه دقدق فيا، عينيا راقدين ومدمعين، غنعاودش لك قلت والو، غنخرج ندير هاد الفيديو لوليدي تحفة الكبيده ديالي الحمويشه ديالي. واش غنقول لك؟ الكلام كتير والسكات خيار. سمعتي يا وليدي؟ ديها في راسك والله القسم، وبارك الله تبقى تخلع في مهمتك، راه حتى واحد ما كيستاهل. نقول لك على انا نخرج انا ندافع على قبيلة، ها طيح قال عليك شي واحد، قال عليك شي واحد، عطية الضحك والنشاط في قناتك، شي تتعاود على النكات مقبول، الناس كتبغيك من الاخر. انا راه شي مرات كنختلف معاك كنقول مابقاش نتفرج فيه صافي. حتى تلقاني كنقلب على تحفة شو واش حط شي فيديو، يا البارح قلتي ما بقاش تفرج فيه كيعصبني. لا هذا قبول رباني احتفظ عليه والله. شتي ديرها انه كانت وليداتك وها انت مطلعه. انا ندافع على البشر، البشر ما مسوقش، البشر ما مسوقش. كون كان ضارة شي حاجة غيخرج هو يدافع على راسو. مالك لحالتك تحارب مع العباد هما ناعسين ومتكين مع مخهم كاع ما مسوقين كاع. ها تحفة غيهضر علينا، تحفة يهضر عليك مالو رئيس قبه البرلمان يهضر عليك. سير هضر على راسك. والله شي مرات كيضرني خاطري كنقول علاش مالنا حنا؟ ها اللي عنده شي مشكل غنصوني التحفة، حتى واحد ما بغى يسمع ليا. هما اللي كيسمعوا ليكم، هما اللي كيوصل صوتكم. كاين شي الله يرحم الوالدين، هذا لا ما خرجوش ضده. واحد خيتي راه ما عرفت ولدها مات، ما عرفت لقاتو ولا ما لقاتوش، ما عرفت. كانت عس سمعتي عرفتي يا تلقيتها دايرة واقفة. مالك تحفة؟ الله يا ميمتي، راه هو اللي وصل صوتك، راه هو راه بتحفه باش الناس عرفوا القضية ديال ولدك الله يرحمه. ما عرفت ميت ولا حي ولا الله اعلم. هي كتقول لك ميت، هادشي تقول لك ما ميتش، الله اعلم، الله اعلم. هي واقفة مالك تحفة؟ اش دار لك حتى التحفة؟ دارك رزقك. ها الخير راه معذوبه. انا نقول لك راه قلت لك كل بشر فيه الخير وكاين معاه من تلقاني انا تم. ها راه عندي واحد الزعامه ما نعاودش لك، ولكني كنقول لا ما كاينش معاه. اش انا نضيع راسي ونضيع شبابي ونضيع البشر بابا؟ انا نضيع شبابي نضيعو في داري مع ناسي ومع وليداتي مع مولا داري، نعقل على عيشتي. اللي بغى شي حاجة نمشي للقضاء، ماني انا القضاء. بحال وحده داخله دير الانستغرام، بغيتك تهضر لي على قضيتي. شنو هي قضيتك؟ راجلي هرب وخلى لي 4 الاولاد. راجلها هي مشي هرب وخلى لها 4 الاولاد ومشى لسوريا. ايوا انا مالي اختي، سيري لسوريا قلبي. بغيتك تهضري لي على قضيتي اختي. انا ما كنهضرش انا على القضايا، انا كنضحك. انا قولها وضحك عليها وتبكي على امها. شكون هي الدنيا؟ ولا تلاقيتي مع المعقول سلمي عليا. مابقاش المعقول هاد الوقت معقول. انا واحد القضية والله ما نكذب عليكم، المعقول كنديرو في داري وكنطبقو في داري. كنخرج كنفوت الباب كنولي سرقوطه، كيبقى لا معقول لا والو صافي. حيت عا كتفوتي الباب كيوليو مع المنافقين والكذابين وصحاب حاجتهم. وديك سلفيني مبقاش، عاونيني مبقاش، عنديش راجلي مبقاش كيعطيني. هادشي باش ولي مبقاش كيعطيك، مبقاش كيعطيني اختي. انا مبديره مبقاش كيعطيني الفلوس صافي. وارتاحيت معمره راسي انا بالبشر، كيفرع عليا راسي كنولي هازه معاه مشاكلو. حق الله العظيم شي ايام وليت هازه الهم وصرا على قد هازه، ما كتجيني ما كنجيها. بنادم مبقاش باغي يخدم، اويلي قاعدة تخدمي. لا ويشوفني شي واحد خدامه في restaurant كيعرف ياك اختي انتي ما باغيش تخدمي انا ولا هذاك انا نبقى نصرف عليك. نوضي خدمي. لا ما نخدمش. شوفني شي واحد وانا فين كنت وفين وليت، شتي يدور بيا الزمان الدروج مو من جففهم من ما تشيدي بنادم. استغلال عين باين. راجلي عطاني فلوس من هك، انا ندوز له الحساب هك ونمشي نتقدى لها من الفوق. ملي جيت نشوف لقيت المراة دايرة رجل على رجل ما باغاش تخدم. قلبتي لها خدمة ما لقيتش، هاري ال CV ديالك انا ندفع لك. مشيت جبت لها خدمة ب4000 درهم اماراتيه تخدم في التسهيل. لا كيفيقوا بكري ياك اختي، كيفيقوا بكري. وانا نحبس على الروبيني، نحبس على الروبيني، مبقاش تقول لي السلام. قلت لها الباب يا اختي باش تعرفوا بنادم الاستغلال. والله حتى الاستغلال بنادم ما فيش الخير. يلا سات كلشي حتى من عدوزتي كانت تصيفط لها. نمشي نبدا ندور هاد عدوزتي وطفايلاتي كنقول لهم ديك الفلوس اللي كتعطيهم العباد الله برا اراهم ليا انا نعطيهم واحد السيدة راه محتاجه. وفي رمضان يعاونوها. عرفتي راه شي 5 سنين وحنا هازين في اخر المطاف قلزت لي. قلت الله ينعل جدي انا. علاش كنقول لكم ديوها في راسكم؟ البشر ما فيش خير. هات حيفا ديها في راسك، البشر بو ما فيش الخير. ها شوف 3 سنين. 3 سنين وحنا مقاتلين مع داك خونا. اخر ما طاف قالك من انا قلت لكم دافعوا عليا، هو عطانينا الكمار، ها تصرفيقه بقى ما فقت منه. جاب الله انا عندي واحد الحاجة زوينه، الا مشيت حتى حيدت شي حاجة من دماغي بحال هكا كنديرها، كنجرها بحال شي زغيبه كتجرها من العجينه، كتبقاش بحال ما عرفتك حق الله. المهم فيديو خفيف ظريف، نتمنى. المهم هو فيه message وضحكنا واحد شويه، ولا عزاء للحاقدين. صافي، ونوض نمشي ندير واحد الحمام مغربي برا، كمد عطيماتي، حيت ديال الدار واخا ما فيه ما يحك، لا ماشي حكوني ضاربني البرد الراسي حق الله العظيم. دير بحال البيضة بو كيتقلقل. درت ليها الخزامه والزيت العود البارح، وحطيت ديك الغلاقه ديال الطاجين على راسي، هذا باش حليت عيني شوية ناقصه. نمشي دابا نسخن عضيماتي انا قبل ما توصل بنتي من المدرسه. ايوا كانت معكم امكم ايزا. شحال زوينه، عاودوا قولوا لي ام ايزا الله يرحم باكم. هاي عنقرتي قالت طرق، ناري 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 ناري. مشي نيت ندير واحد المساج، هادشي كيخلع. دوزو بخير، نتلاقاو في فيديو جديد.